والسلام على أشرف المرسلين. حبيبة مزيان، منتدبة قضائية مكلفة بالمهام المساعدة الاجتماعية لمحكمة الاستئناف بموجتها. باعتباري مساعدة اجتماعية، الدور الأساسي ديالي كيقوم على استقبال وتقديم الدعم النفسي للأطفال والنساء ضحايا العنف داخل الخلية الموجودة بمحكمة الاستئناف. هذا الاستقبال كيقوم بالأساس على استقبال ضحايا العنف اللي عند هذا العنف اللي عنده واحد الطابع خاصة جنائي. الدور بالأساس ديالي كيقوم باستقبال هاد النساء وهاد الأطفال، تقديم الدعم النفسي، المواكبة، التتبع الملف ديالهم، وفي بعض الأحيان المرافقة إذا دعت الضرورة إلى ذلك. نقدر نقول أن الدور المساعدة الاجتماعية داخل المحاكم بالنسبة لي وفي رأيي كيقوم على جوج ديال الأدوار. الدور الأول اللي هو دور إنساني، أنا كنعتبره إنساني، اللي كيقوم بالأساس على الاستقبال والاستماع بواحد التقنيات خاصة والضحايا العنف وتقديم لهم الدعم النفسي. والدور الثاني اللي هو الدور الإداري ديالها باعتبارها تابعة للمحكمة، تابعة لوزارة العدل، وهو تسجيل الشكايات في سجلات خاصة وتسجيل المحاضر وتسجيل الملفات الجنائية اللي من خلال هذه التسجيلات كلها كيكون واحد المواكبة، واحد التتبع لهذا الملف نتاع الطفل أو المرأة اللي هي ضحية عنف. يكفي نقدر نقول لكم ان ان السيده مجرد ما كتدخل المكتب الخليه كتكون كتلقى واحد حسن استقبال من امام الخليه. وهنا هذه شهاده كنعتز وكنقولها ان الخليه بمحكمه الاستئناف ان الناس كل شيء واعيين بالدور اللي كتقدموا هذه الخليه. يكفي ان مثلا حتى الحارس اللي في الباب، حارس الامن في الباب ممكن يصاحبها ويدخل السيده حتى المكتب الخليه. ما بقاش ان السيده ما كتعرفش فين انها تمشي وفين تدوز وفين تقدم شكايتها، كتجي مباشره لمكتب الخليه. مجرد دخولها لمكتب الخليه الشكايه ديالها كتاخذ واحد الطابع ديال السرعه، وهو من بعد ما يستمع لها من طرف المساعده الاجتماعيه كتسجل الشكايه ديالها. شكايتها كتاخذ واحد الطابع ديال السرعه. علاش؟ لان كتكيف من طرف السيد النائب المكلف، ومن هنايا بالاساس الاستاذه كريمه الادريسي باعتبارها النائبه المكلفه بخلايا، وهي انسانه اللي نقدر نقولها اكتسبنا منها واحد المواصفات، لان واحد السيده اللي هي كريمه بطبيعه الحال اسم على مسمى، اللي عندها واحد الصدر رحب للاستماع لجميع الاشخاص. انا كنشكرها من هذا المنبر لانها قدمت لنا واحد المساعده وبالتوجيهات ديالها كنقدروا نحققوا نجاح في عده ملفات. المهم انا كنقول ان السيده اللي كتقدم وكتدخل داخل الخليه، مجرد ما كتدخل داخل الخليه ان الملف ديالها كياخذ واحد الطابع ديال السرعه، سواء عند داخل المحكمه أو خارج المحكمة في الضابطة الخلية، باعتبار أن الخلايا ليست موجودة فقط في داخل المحاكم، وإنما هي أيضا موجودة عند الضابطة القضائية، في المستشفيات، في مراكز الاستماع. يعني هذا وجود الخلايا ساعد المرأة المعنفة باش الملفات ديالها والشكايات ياخذوا واحد الطابع نتاع الجدية، طابع ديال السرعة في الإنجاز. دور المساعده، نعود للدور المساعده الاجتماعيه اللي قلت ان عند هذا الدور الواحد الاداري وعندها الدور الانساني، وهو اللي من خلال انك تسمع لديك السيده كتزرع لها الثقه في نفسها من جديد بانها فعلا كاين الناس اللي غادي يوقفوا معها. بطبيعه الحال المعنفه كتاخذ غير من خلال الاستماع ديالها، كاين شي مره اننا كيكفي انك تسمع لها وتوجه لها، لان تقدر تستقبل داخل الخليه واحد السيده اللي هي معنفه، ولكن يقدر يكون هذاك العنف عنده طابع جنحي. كنحيلوها هنايا على المحاكم الابتدائيه، اللي حتى في المحاكم الابتدائيه كتوجد واحد المساعده الاجتماعيه اللي كتقدم لها المساعده. هاد السيده نقول لك يقدر مثلا كيوقع لها واحد التكفل، اللي هو شنو هو التكفل؟ يقدر السيده كانت داخل المحكمه دخلت
وقدمت شكايتها، ولكن غير من خلال الاستماع لها باعتبارها انها ضحيه كتلقى ان ممكن يكون عندها اطفال في وضعيه صعبه، ممكن تلقى عندها اطفال غير مسجلين في المحل المدنيه. هنايا يعني كترشدها، ما يكفيش ان غير الشكايه، ان قدمت الشكايه، قدمت فعلا الشكايه وتسجلت ومشات للضابطه مثلا، ولكن كنتبعوا مع الملف ديال هذوك الاطفال اللي ما كانوش مسجلين في المحل المدنيه، كنحلوهم على الجهه المختصه. هذوك الاطفال لما كانوا في وضعيه صعبه وما قدراش تحمل مسؤوليتهم، كنحيلهم على مراكز الايواء. نقدر نقول لك العمل اللي كتقوم به المساعده الاجتماعيه فعلا عنده واحد الطابع انساني وواحد الطابع اجتماعي، ولكن رغم ذلك المساعده الاجتماعيه كتخدم تحت واحد اناس معاهم اللي هما كيقدموا لها المساعده اللي مثلا كنوجدوها على على راسهم السيد الوكيل العام من محكمه الاستئناف، السيده النائبه المكلفه ايضا بالخليه اللي الاستاذه كريم الادريسي، السيد رئيس مصلحه كتابه الضبط اللي هو السيد بوغال، الساده النواب موجودين معها، حتى والساده الموظفين، يعني الكل داخل المحكمه الاستئناف اقولها بكل فخر واعتزاز كيساعدونا في عملنا، وبهم كنقدروا نحققوا النجاح. شكرا.